أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين ما شاء الله يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين
آمنت بالله صدق الله العظيم. बहुत शुक्रिया।